السلام عليكم الاخوان. وهذه السلعة تحل ان شاء الله نهار السبت، فيها الكيطمو والجاكيطه والتريكو. غنشوفوهم كاملين ال échantillon كيفاش غادي يخرج ان شاء الله. وجيو مرحبا. كاينين الناس كيقولوا لي راه ما كتعلمناش بكري. المهم ها هي السلعة، ها حنا قبل ما نحلوها غنوريكم غير ال échantillon ان شاء الله. ونهار السبت راه من ورا العصر ان شاء الله غادي نحلوها. بالنسبة لل localisation راه حنا كنتواجدوا في سوق الفردوس برنوسي. ها هو واحد اصحاب الماكلة، هما اصحاب الماكلة. اللي جاي من حدا الجهة ديال بيم حدا المسجد، ها هو الباب الاول، الاخ نور الدين، ها هو المحل هو هذا. شوفوا السلعة دابا كي غادي تخرج ان شاء الله، وراه غتكون نهار السبت ان شاء الله مع 4. سير الاخ مصطفى. جاكيطه. بالنسبة لهذا التريكو، التريكو مليح فيها تبارك الله، الناس ديال ال classe. وبالنسبة هذه كاوي كيطمه كيطمه السروال والقبيه. المهم السلعة ما تحلش اليوم، غير كنعلموا الزبناء ديالنا ان شاء الله راه السلعة غتكون نهار السبت ان شاء الله من ورا العصر. تيجي وتيقول لك ما علمتيناش ما علمتيناش. المهم ها هي السلعة دابا، السلعة تبارك الله راه ضاويه. مرحبا الاخوان.